انا وخالتي نشوفوا المناظر ديال باكاستيك. السلام عليكم الخوت. اليوم راني من باري، غادي قررت انني ندير واحد فلوغ قبل ما نمشي. فكاني في لاسانسور، انا في لاسانسور خالد بن عالميكا. انا غادي نمشي لواحد البارك هنايا باش نشوفو الدعوة كي دايره، اسكو ساباس بيان. اوكي، مرة كنتريني في هذا البارك. دونك انا باقي لي غدا ان شاء الله غادي نمشي لوجدة ديبار. بون ما درتش فلوغ لحوايج اخرين كنت درتهم هنايا في باري. المهم معليش تاع المرة اخرى ان شاء الله. وما نشوفو شوية بولفار دو بيرسي، غنتسنى الضوء الخضر يشعل. فوالا اوكي. والصراحة مشيت الليل، مشيت لبلجيك، مشيت نابورتو. مي الصراحة عجبتني هاد البلاصة في باري اللي هي بيرسي. دونك كلشي قريب، الجامع، دونك كلشي قريب، الجامع، لي مترو، لي غار، المهم كاملين قراب. داكوغ، وغادي واحد شويه تشوفوا معايا دونك ها هي لا غار دو بيرسي. هو هنا الناس هتقصي، غادي نتمشى في الطريق بحال البلاد. نتمشى في الطريق، هو نورمال ما خصني نمشي باساج بييتون، بصح حناني داكي نبان لهم كي شي ما نعرف. دونك ها هي الدخله نتاع البارك. دونك شوفوا تبارك الله قداش ولا تجري تعيا ما تجري فيه وما تكملوش. ها هو هنايا كيلعبوا الفولي، تقريبا دائما هنايا كيلعبوا الفولي. حتىكم هنايا خصني نبقى حاضر راسي في هذا العشب، لان الكلاب يخرعوا هنايا تصدق واطي على خريه. هاو هنايا كيلعبوا، عندهم الشبكه ديالهم هنايا وهنا، وحده ديال التراب ووحده ديال بالعشب. من دار كي شي عروبين تمشى بالعالميكا ما عرفتش تمشى بها. دونك غادي نمشيو نشوفو فين كاين هذاك الماتيريال. انا الاغلبيه من نكون في باري كنجي كنتريني هنايا شويه. بون مو بعدا كاين الماتيريال. غير هنايا عندك صال ديال الحديد. غادي نمشيو لواحد لاباراي. هادي نتاع الصدر، هادي نتاع الظهر. You got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready
هذه البيبليوتيك ناسيونال تاع لا فرنسا. شوفوا البيبليوتيك قداش الناس كتقرا تقرا تقرا تقرا. ايوا دونك هذه هي البيبليوتيك تاع لا فرنسا. دونك بيبليوتيك كبيره، اللي بغا يقرا يتقرا. السينما، دونك السينما هي هذه. هذه السينما، السينما MK2 معروفة هنايا في باريس. يبغى يشري شي حاجة. أنا بوحدي نتمشى بلا بيرش. بنادم هنايا صافا ميديهاش فيك بحال عارفين بلا كدير شي حاجة تاع الفيديو ولا. من داخل هكا كنمشيو نمشي للجهة تاع السوايع الا كاينه شي حاجه. هادشي ديال لي بار بروتييني وداكشي. من بعد عاد غادي نمشي نشوف من بعد عاد غادي نمشي نشوف شي سبردينه اشتريكو. دونك غادي نخرج من كارفور من ديكاتلون. شريت واحد القرعه. دونك هذا سيتين ايزو. دونك سي ايزو وشريت واحد السبردينه نقولو بصحتي. دروك غادي هي في الكارطاب. دروك غادي نولي للدار، غادي نتغدى ونولي نخرج عاوده ان شاء الله. انا وليت مشيت للبرك. هو واحد جاكيشان راه من هيه، معرفتش واش راه يبان ولا ما نعرف. هادو لما كيسيل من لهنايا كيهود لتحت دروش. هذا البارك كامل.
You got to let it go. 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 When it go, let go, go. When it let go, you. When it let go, go. When it asks to let go. When it let go, go. When it's to let go. When it let go, you got to let it go. قناة ديزني. مين ما صورنا لكمش واش لعبنا باك استيغيكس. الحاجه الوحيده اللي جبتها التصويره اللي شريتها وهي عطاوهاني هذه الشكاره نتاعها. هكا هو باك استيغيكس. هنايا هادو هما استيغيكس وكيعطيوك هذه التصويره ديالك. نخسو لي انايا كي داير هنا مالك هذا اللي ما مزوقش. وهذه هي السميه نتاع الجو، تقدروا تشوفوها في انترنت في يوتيوب. كديروا باكاستيريس تونير دو زوس. دونك هو هذا زعما. دونك هذا واحد القطار كيهود مجهد في واحد الهدى، وكتشوف الكاميرا صافي كدير لاكسيون ديالك. دونك شوف هذا بنادم والله لا طيرني هذا بنادم. واش كاين درك صافي طبعت ديت البيين تاعي كلشي. دروك غادي نمشي نشوف فين كاينه الطياره ديالي ونستنى باش نركب.
هو في الايروبور دايرين ليمل، هو باش دايرين دي جو هنايا في الايروبور، دي جو في الايروبور. هادشي هذا ماشي دايرين ها الليمل يلعب. فين تريح، هداك الشي اللوكس. For your comfort and safety, please purchase one luggage and have a seat in front of you and navigate one of your luggage compartments for the move from the other passengers. صافي طلعت الطيارة دروك، مانيش ناعس الصراحة، راني مدوخ بالناس، راه غادي نطيح، راني فشلان. بون ما عرفتش واش غادي نقدر نعس في الطيارة ولا لا، ان شاء الله. ما عندي جوج سوايع، 8 راها 26، باقي 10 مينوت ديكول الطيارة، من بعد 8:30 غادي نكون في البلاد ان شاء الله. يو الدراري، هذه هي التكمله تاع الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو ان شاء الله. لو كان مشينا غير باري، هالمره مشيت لباري او سينا واحد المدينه ديال الالعاب اللي هي بارك استيريكس، دونك درنا فيها بزاف ديال الحوايج. ما صورتش كلشي لحقاش كان عندي نصور بالتليفون، من كنطلع نخاف يطيح لي التليفون، صافي مشى عليه تهرس، يمشيو لي كاع لي فيديو، ما بغيتش نغامر به. بصح وريتكم بالله انني درت واحد لاخر الفيديو، واحد التصويره شريتها، دونك كدير الالعاب كتشري واحد التصويره كتكون شويه غاليه، 9 اورو، ما نقدرش نشري كاع التصاور. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو غادي ان شاء الله المره الجايه غادي نوريكم مزيان اوروبا، بزاف ديال المدن ان شاء الله اللي غادي نشوفوهم. كما راكم كتشوفونا، كما كتشوفوا هنايا، غادي يكون واحد الفلوق اللي هو جديد واللي مازال ما خدمتش عليه، ولكن غادي نتمنى انه يعجبكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا بارطاج وديروا الكومونتير، وبيس ليكم.